هات لي حبه. ويلا عاونك. كيراك داير؟ لاباس؟ شكرا، بارك الله فيك. امين امين، شكرا شكرا. الشاف، هذه الشيء اللي ديروا فيها؟ خيطوا في الشبكة هذه. الشبكة. واه، الشبكة نخيطوا فيها. على حسب كل خطره نشوف إن يخيطوا فيهم، est-ce que كل يوم كي تصيدوا تخيطوها ولا وكي غير؟ تقطع تخيط. يعني كل خطره. واه، كل خطرة تخيط. والخيط تاعها spécial؟ لا، ينباع normal، تاعها خيط تاعها الشبكة خيط. وما راكش خارجين دوك تصيدوا؟ ماكش خارجين؟ واه، كاين mauvais temps. ديت خويا ديت. الله يعاونك يا رجال، كيف داير اخويا؟ خير عليكم، ناشطين؟ لاباس. لاباس، الله يعطيكم الصحة. شكرا شكرا. الصحة. امين، شكرا. ربي ينورها عليكم. آمين، آمين. بزيف عليكم ديروا هذه. شكرا. بات لي خويا، هذه هي المفادة. شكرا. بصح معليش، حتى انا شوية. وراهم مليح. راهم كاع تماك. نروحوا عندهم. 14 بغيت نروح نروح. اخويا. هذيك هذه هاد الشبكة، هاد الشبكة، هاد الشبكة كحلة، هذه هي كورونا، هذه هي الشكوره تاع الحوت، حنا نسميوها كورونا. هذه هي كورونا الاخرى، وهذه كورونا تاع البحر. هذا الشيخ هذه كيقول هذا المكان؟ هذه السفينة. واه. هذه cour، الغرفة تاع السفينة تاع الرايس. تاع الرايس. واه. والرايس يكون عنده رتبه، تكون عنده رتبه. واه، رتبه. Sixième. Sixième. Les catégories sixième. ايه، تاع شوية. نغسلوهم نغسلو صح.